الخير، صباح النور المتابعين العزاز. كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيدة داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن، نتوما والعائلة والحباب ديالكم، كلشي يكون في امان الله بخير وعلى خير. شوف هاد الصفصاف هذا قطعهم بردهم عواد، قطع كلشي. قال لك على حسب انهم ما بقاوش كيولدوا كيعطيو. يعني ها شوفوا هاد الخوخات مساكن، عرفتي هاد الخوخات شحال كانوا ما شاء الله تيولدوا، كانوا تيولدوا ديال بصح. ايوا شوفوا ما شاء الله تقطعوا، خليها يشوف، خلي غير الكرموس والبرقاعات bébé ما بقاوش ندمي. صافي سالف، بقاو غير بيبيات. الذكورة سالاتهم كتبيعهم. صباح الخير عليكم المتابعين. ما احلى هاد الاجواء ديال العروبيه، واش حيت انا كبرت فيها ولا؟ شوف الطاوس، شوف الطاوس كبر سميتو، كبر الباراشيت ديالو. ها انتم شوف كبر، قرب عنده الا ما يطيرش. كي دايرين المتابعين؟ لاباس عليكم؟ المهم حنا وصلنا بخير وعلى خير، مشى انا غدا هو غادي، وصلنا بخير وعلى خير الحمد لله والشكر لله. يلا فقنا دابا، صراحة نعسنا والله الا نعسنا. محمد غالي مسكين حتى هو نعس مسكين، ما فاق حتى 5 تقريبا، نفق رضا وعاود رجع نعس. عيينا بالطريق، والبارح دزنا عند الاصدقاء ديالنا، تفرجنا معاهم في الماتش انا وجمال السي محمد خالي، وانا يطلع لي الدم في الماتش كتعصب. شوفوا البقوله هنا نقية، ولكن خصها ملي ما كاين كيدخل ما كيوصلها لا كلاب لا والو، كاين الكرياش، كاين خصها تكبر ونقيه نقية نقية نقية. مالك الدجاجة؟ ما احلاك يا اجواء البادية. نمشيو نفطروا، امي موجده علينا الفطار. باغطا هاد البراكه هادي نتوما صايبها، هاد القنات هادو شدهم شوية بالحجر والسيمه باش ما تبقاش طيح. ها نتوما المتابعين شفتوا شنو دار الهبة هادي، يعني هاد اللعيبة اللي كطيبوا فيها دار لها. غطيتي هبه كش غطاها يا المتابعين، ولات زوينة دابا. ها انتم والله الا غطاها باني تا من هنايا، واخا داير هاد الكشه باني. المسائل ديالي، المحتوى ديالي الجميل اللي اشتقيت ليه، مي واقيلا غاسله داكشي، راه باين نقي مقاده داكشي وغاسلاه. صايبتيها صايبتيها؟ انا قلت هذا الشيء بعد دابا بديت بالحجر. ساكنة فيها غير الميكا. غير الميكا كيهزها الريح كيديها. وسلم على المتابعين، قالك توحشوك. كنشكر المتتبعين بنت الله يرضي عليهم، الله يعاونهم. امين يا رب. الله يشافيهم الله يدخل عليهم هذا العام ان شاء الله جديد بخير وعلى خير، بالصحة والصحة والسلامة. الله يشافيه واللي مريض الله يشافيه، واللي ماتوا العائلة ديال. احتفلتوا بالسنة الامازيغية، درتي كسكسو نهار السنة الامازيغية، درتوا الطعام. درنا الطعام بنتي، درتوا احتفلتوا، درنا الطعام نهار السنة، درنا الطعيمه وكلينا بخير وعلى خير. ايوا بالصحة والراحة. جات فيا انا التميره، جات فيا. جات فيك التميره؟ انت هو المرزاق. وشكون كان معاكم؟ غير انت وامي؟ بقيت بنتي كنفكر فيا، كنفكر ديك الايام ديالك انت باش كنتي يا با التميره حتى كتجيك غير التميره ديما كتجيك انت. كنقلب عليها انا. ولكن واش نصبروا. ايوا الصبر. الله يعاونك بنتي حتى دير المستقبل ديالك ودير وليداتك، والله يعاونك بنتي. امين. واخا تقطع فينا القاسم، ولكن ما غاديش نديو حتى الذنوب ديالك، ما نديوهمش. اموت لا بغيتي تتزوجي، الله يعاونك بنتي، والله يسهلك، والله يعاونكم، والله يوسع عليكم ان شاء الله، ويجيكم الرزق بخير وعلى خير. امين يا ربي. ويخليك صحتك ان شاء الله، ويشافيك ويشافي وليديك ويشافي جمال تا هو، الله يعاونو، والله يبعد عليكم بلا. امين. الله يخليكم شي ديما ان شاء الله الفوق، والله يرضي عليكم كيما رضات السماء الارض. طاحت الشتا. وانا بغيت ندير شي شجيرات. بغيتي دير شجيرات؟ طاحت الشتا. شوفوا تبارك الله. هذاك سقيتو. سقيتيه تبارك الله، هو دار ما كترعيش فيه، ما رأيتيش فيه هذا العام. ما رأيتيش فيه هذا العام، ما رأيتيش فيه. لا. ولكن هذوك الخرفان الصغار، كيقصد. هذوك الخرفان الصغار بدات تلقاهم يرعاو شويه. بلاش. غير الخرفان، غير الصغيورين، ماشي النعاج. غير ولدو دوك الثمانيه. اشنو بغيتي تزرع؟ جمال راه بغا يدي شي شجرات. هنا الزيتون. جمال راه بغا يشري شي شجرات، جمال بغا يشري شي شجرات. كون مشيتي انت وياه نيت بغا يشري ال dessert من عند ولد خالك. غادي نمشي معاه نجيب حتى شي شجيرات ديالي. ولكن با هنا غياكلوهم لك النعاج. لا، غادي ندير ال grillage. غدير ال grillage. حيت بغيت ندير داك ال grillage هذا بنتي، هذا بغيت نحيدو. وغادي نردوها نردو لك القل ديالك ركيزه. ايوا غيوليو يبقاو يدخلوا لامي الدجاج تما وداك الشيء، غيوليو يبقاو يدخلوا لها الدجاج وداك الشيء هنايا. صافي، وجيت السعينه هنا مزيان وبقى مزيان. صاف ديرها، والشجرات غتخليهم؟ غادي يبقاو. صاف. غادي يبقى هنا، بقى بحال الجريده هنا. صح. بقى مزيان. هاد قال لي محمد، قال لك ثلاث الخطوط هنا ديال ديال الزيتون. ديال الزيتون. مزيان، انت حفرتي لهم صافي، بركه عليهم د الحفير ولا غتزيد؟ اصاحبي بركه عليهم في الغرق. بركه عليهم في الغرق. هذه عندك القصبره حسنيه. ولكن هنا ديك الساعه ملي جيت عندكم زراعه انا القصبر هنا. ولكن عاد دابا نبت. حيت البروده. باش. حيت عندنا حنا البرود، وما تنساش ما كايناش الشمس هنايا لان الحيط مدرق، الحيط مدرق الشمس. ها قزبور، نديو بعدا القزبور من المعدنوس بازار. شوفوا الورد، كنهدي لكم المتابعين الزوينين هاد الورده البيضاء. شوف كنهدي لكم هاد الوريده، كنهدي لكم، هاكم كنهدي لكم هاد الوريده. هذا زرعتيه ملي جيتي عندنا؟ زرعتو ديك الساعه ملي جيت عندكم انا زرعتو، عاد دابا نبت. ايه. هذا القزبور، هذا الكرافس. الكرافس. هاي ما عندناش. ايوا هادشي غيجيكم مع رمضان. انا غادي نجي مع ان شاء الله. مزيان باش ما تبقاش شوف الكرافس ماشي بحال شي الزريعه ديالو رقيقه. هو كيغلط في الثلج. كيغلط في التالي. هو كاين. ها هو عاد كينبت. علاش با ما كديروش صوبه؟ صوبه حسن. علاش؟ دابا هكذا حسن يا بنتي، كتشدي كدير داكشي اللي بغيتي ديال اللي بغيتي باش تخضري. لا لا، دير الصوبه حسن. الصوبه كيجيك فيها الربيع، كيبغي خصك تنقيه. خصك تنقيه يا بنتي ويكون داكشي نقي. دابا كنحرك عليه التراب. كنحرك عليه التراب كيهبل، كيولي متبطل. داكشي علاش زوين. دير الصوبه ما تلقاش فيها الربيع، كدير بحال غيجيك الربيع. دابا هكذا كديريها. مزيان. دابا حنا هنا كنقصو دابا هنا، ها هكذا كنقصو، فهمتي؟ الربيع كيبقى غير القزبر بوحدو. هنا زرعت الجلبانه عاد كتنبت. مزيان، زرعتي شويه الجلبانه. ان شاء الله ندير واحد البلانشه ديال النعناع. ايوا ان شاء الله. على النعناع اللي لهيه مات. ها؟ النعناع اللي لهيه ما بقاش. اجا. مازال. النعناع جديد. النعناع جديد. ان شاء الله الا زرعت النعناع الجديد غادي يكون مزيان هادشي. ان شاء الله. هادشي هذا تبارك الله، هادشي اللي وجدنا حنا لرمضان. ايوا مزيان. هاد الباب بقاو تسدوه. ها؟ هاد الباب بقاو تسدوه. كنسد. خصنا نديرو فيه ديك سر. كنسدو. اللي جاي يدق وعاد يدخل. كنسدو. سدو هاد الباب هذا. نديرو فيه l'interphone. فكرتي فيها بنتي. ها؟ فكرتي فيها. لا، قطع دوك الشجيرات شتيهم. شتهم قطعتيهم باش يعاودوا يخلفوا ياك. شوف l'aloe vera. هذاك شوفي ما عندناش شحال هذيك شكلي فيه. وباقي هذاك الزعتر وديك الزعيطره كبروا العشوب ديالي. ديك الساعه زرعتو. تبارك الله. ودا ازير كلشي كبر تبارك الله. ما كايناش غير البقوله. ها؟ حيت غادي نحيدها لكم حتى بغيت تمشي. فينها؟ غادي نوقف لك شي عريشه، كاين شي حاجه في الجبهه هنا ديال الحاج نوقفها لكم ديال محمد. مزيان. خدام ال chauffe-eau، خدام. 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 هادي با، هادي واش هي؟ هادي سميتها مريوته. مريوته هادي مزيانه. قال لي واحد خينا جا عندي واحد من الرباط، قال لي هاد مريوته كيخدم داكشي الارضي ديال الجموع. قال لي شوف اجي كل الصباح بقى تحيد، قال لك جوج ورقات ودير الماء سخون وشربوه. قال لك زوينه. قال لك زوينه. وتا الرواح زوينه وتتنوض عندنا. قال لك الطبيب اختصاصي اللي قال له هادشي. زوينه مريوته. انا نعطيها لكم عند دوان عليه. صافي ان شاء الله باش تنوض عندنا حتى حنايا. فينا هو؟ وها الباربه، واحد الباربه راها. مسكينه بقات هذيك دابا تقلعات هي ولا مشات طلعات. وتتعطيها لامي طيبها. ما زرعناش عندكم، لا زرعنا يمكن. لا. زرعناها في الفيرما القديمه. لا، كاين حتى البربه تما. لا، ما كايناش، حنا عندنا ما كايناش. شوفوا انا فين دايرة المتابع، خلاص راكم عارفين المتابعين الجداد هم دايره. شوفوا هنا وهنايا خلاص دايرة الغار ديال الحمام. الحمام يا الحمام، ان شاء الله باذن الله ياك ما نكمل هذا الحمام هذا، نكملوا ان شاء الله في هاد السيمانة اللي جيت فيها، نكمل هذا الحمام. نمشي عند الولد يجيب لي السرجم مول، ان شاء الله غادي نكمل يعني هذا الحمام هذا من الداخل، بقى له غير شي زواقه خصها دار. شوف ابا الطاووس، شتي هذيك الساعة كان فاش شريتهم كانوا فراخ، كانوا صغير، دابا عاد دار، دابا يزيد مازال يكبر. دابا انا كنعطيه الماكله. انا ما غير شافني هرب. شكون قطعهم لك عمي حميد؟ باش يعطوه دابا. اه، باش يولدوا. 15 علاش؟ بقى ولات كتولد غير داك باش الرقيق. باش هذيك. داويتيهم ابا؟ داويتي؟ داويتو. داويتيهم؟ دابا باش بحال دابا ها ما قطعت الماء. حيت الشجر ضروري تيبغي الدواء. هذه مزيانه. هادي زوينه. هذه قطعتها حتى باش ديما. قطعتيهم كاملين؟ هذيك راه جات واحد الشجرة ديالها. فين زرعتي l'avocat؟ شكون منين جاتك؟ منين جاتك؟ عطاني ولد خالي، عطاني واحد الشجره. مشيتي عنده؟ انا تلاقيت معاه غير في الطريق، جايبهم دايهم ديال شي واحد شي شجرة ديال l'avocat. عطاني واحد الشجره. اه، الله يلعطيه. عطاني هذيك واحد. مزيان، ما عرفوش غتشد عندنا وكان l'avocat ولا ما تشدش. لا، ها انت الدجاج تينقش لك، ها تقول. معليش، خليه. شش كي كدير؟ مزيان، خليه. كتلقط البخوش. كيعاونني حتى هو كيعاونك. كياكل ذاك البخوش، كياكل ذاك، فهمتي؟ كياكل داك البخوش الطويل. الحامضه، شوفوا دابا الصفر، ولدات الصفر. ولات الصغار. هادي غا كون كملتي على بابها القطع. ها؟ هادي غا كون كملتيها تقطع في مره. شش متقوبه، شتيها البخوش دخل فيها البخوش. خليها مزيانه. عزيزه عليك. راه بنتي كنفكر ديك الشجرة ما بقيت، دابا غادي نجي واحدة اختها هي. اه، حط با الفاز الفوق فوق منها. ان شاء الله نجي شي وحده. هاد الفيزان، ديك الساعة انا اللي كنت كندير هاد الفيزان وكندير كنزوق. ماشي داك الشيء ديالك هذاك الشيء انت اللي زرعتيه. ديك متابعين تيسولوا، قال لك على العجل، قلت لهم تباع شحال هادي. ها؟ تيسولوا على العجل، بقات ها البقرة متابعين هي اللي بقات، اجي نوريها لكم، راه باعوا العجل، باعوا العجل شحال هادي مساكن، باعوا العجل باعوه. عجلوها سميتو ولكن بقات ها البقرة، ما حاملاش ابا ياك؟ ما حاملاش؟ ما حملاش بنتي، هذا العام غادي نبقاو بلا حليب. ها؟ هذا العام غادي نبقاو بلا حليب. غتبقاو بلا حليب. نبقاو بلا لبان، ولفنا غير دابا. أيوا ما الله به. سكناش العار ديالها نشرفوا فيها العام. يا واك ما يجيب الله التيسير ان شاء الله ونشريو شي بقرة ان شاء الله. الصيف هذا اللي جاي ان شاء الله. إن شاء الله. غادي ما خصناش نبيعها، عندنا مسكينه ولفناها. عزيزه عليكم. وما قدناش على العيب ديال هذا. ايوا ماشي مشكل، مسكينه. ها هي دي كلبه صعيبه، ها تتقلبها زعما، تتقلبها ياك؟ ما حامله؟ ما حاملاش ها بقيره وهانيه، خليها ترتاح مسكينه، عيات، خليها ترتاح، عيات مسكين. اشنو زعما؟ كل راجل صاحبي، ها كل راجل. ها شرينا هاد البقرة هادي؟ لا ماشي انا. لا انت وامي، امي ومصطفى، امي ومصطفى، ما كنتش انا معاهم، كنت في الدار، امي وراجل اختي اللي مشى. هادي راه قيله هي شي 7 سنين ولا ما عرفوا هي عندنا. قلت لك شي 7 ولدات ولا 8. ولا 10 ولا ما ولا 10 سنين. جابوها ديك الساعة بعجلها. جابوها بعجلها وباقا صغيره. وشحال عجيب. شحال بعنا. جمال فاق، جمال فاق، لقى الرويضه خالي. هو جمال راه اول مرة يبدل الرويضه، وجمال. شداك. ها اشكون فش لك الرويضه ا جمال؟ يا ربي تسمح لينا، دابا كون كنا في المدينه، ها. ودابا جمال كون كنا في المدينه، الله يسمح لينا، غنقولوا شي واحد اللي فشها لينا. ايوا دابا انت جالسة ما بيه، لا الضريبة راها من الجهة الاخرى. ديك la piste اللي عندكم ليه صعيب هذاك الكرافيت. لا، ماشي la piste على هاد البلاصة هادي. لا، هذا ماشي la piste. هذاك شنو سميتو، هذيك النهار داز بها واحد البلاصة مضيقه وقلت له راه غادا تحرد، وقال لي لا، دايزه دايزه. وهي تحردات. شنو ودابا شنو الداخل؟ غادي تكون pièce يا تكون شي حاجة دخلت فيها تلات بياسات من الداخل. اول مرة تفش لي الروينه. ايوا عادي يا جمال، الطوموبيلات هما هادو. ها الضريبة اللي قلت لك. انا ها الضريبة اللي قلت لك، ها هي، شتيها؟ فين هي؟ اي. دابا ديك الزيار كتبقى تدخل في الزيار ديال ما بقاش تدخلها في الزيار. الطوارات وداك. لا، ما تندخلهاش في الزيار. دابا هادي قاصه شي حاجه. بقات بعاد شي واحد. قاصه شي حاجه. قصة شي حاجه. اصلا هاد الرويدات ديال اللور ما عيانين، حيت انا عيانين. بدلت ديال القدام وديال اللور ما بدلتهمش. غنشريو هما جمال، كون عا شريناهم وبدلناهم. ما كاينش كريك. ما كاينش. ما عندكش كريك؟ وفين هي ديك الباطه اللي كانت عندك؟ ما بقى، ما عنديش. خليتيها في الطوموبيل الاولى. انا بقى. كان عندنا واحد الباطه فيها السوارات وفيها الكريك وفيها. ولا كل طوموبيل كتباع بديالها. وعلاش هادي ما فيهاش؟ هادي ما كاينينش عندي هنا. دابا نقول لك فين كاين. وكتمشي بلا كولك. لا، ما فيها والو الطوموبيل. لا جمال. وكتسافر بلا كولك ولا جاب الله. راه با الطوموبيلات دازو عنده عرام ديال الطوموبيلات في الصغر وعارف، ما خلا مكناس ما خلا، كانوا كيوقفوا فيه تا هو. بعدا الكولك الا ما كاينش عندك الكولك. استسمع. كاين الكريك وكاين هذاك المثلث وكاين هذاك الجيلي وكاين هذاك الشيء كامل، وكاين قاعد صاحبنا كان كيسحب راسو عاطي ليا ولا كيسحب راسي وقته ما عنده يدير في الطوموبيل. حتى مؤخرا عاد لقاه عنده، عيط لي قال لي جمال واخا راه تكون طوموبيل جديدة عندك الكولك خصو يكون بها. الطوموبيل الجديدة راه كيخرجوا مع هذاك الشيء، كتخرج بكل شيء ديالها. دابا الله يستر، كون في شي بلاصة تبقى با. ودابا حنا الحمد لله. ودابا عندك ال secours؟ الحمد عندك رويده ال secours كاينه؟ الحمد لله وربي كبير وغادي معكم. انا جبت هادي، والله الا غادا معنا رضات الوالدين. حط عطي لك هذاك الخبز ديال الكليبات. المشكل انا غادي نشوف. هذاك الخبز ديال الكليبات، زروطه حادك تهزها. شوف انا غادي سميتو. ها هي كاينه رويده ال secours. هذاك ال secours كاينه. نشف. هذيك بحال اللي هكا. عطيتيني ديك النهار نعمرك بالماء خرج عليها. شوفي شوفي شوفي. صافي خلات عطيني نشف. هذاك التخربيق. لا، ديرها مع الشمس. راني كنصور وانت كتغوت، غوت، غتزيد، غوت، زيد. لا، حيت هذيك ما تهزوش الطوموبيله، ما غاتكرفس عليها. يلا زيد، ماشي مشكل، زيد غوت يسمعكم. جمع با هذيك، جمع له هذيك. هذه. ها حيدها له. والمشحاط، المشحاط دايرو على ولكن فين هو الكريك؟ الكريك بلاتي يدو شي واحد في الدراري تيعرفهم باغي يعطيه الكريك. حلها حلها، ضربها الشمس، حل الطوموبيل ضربها الشمس، ما كتضربها لا شمس لا والو. حلها هكا كتشمش الطوموبيل ونحيدو داك الطابيات نسوسوهم. ها لا خاص الكريك. باتي نشوف انا يدوز شي، الا داز حميد وتعرض لامي. ها هي رويده ال secours وهذه مفشوشه واصله الارض. شوف المتهم، دابا كون كنا في المدينة كون قلنا شي واحد فشها لينا. ايوا امي راها هي ومحمد غالي، انا دايرة القب. ها هما اش كديروا؟ اش كدير؟ شوف امي، شوف الفطار، شوف الطابله، البيض، الملويه، الزميطه، الزبدة البلدية نخلف عليها الفرن. ها ماما ازاي اليترو ها كيبكي وهزاتو. ايوا اجي نفطروا جمال باش نشوفوا شنو غادي نديرو. وخاصو با السوارت، ما خاصوش غير الكريك، خاصو الساروت داك الربعه، داك اللي فيه ربعه د الريوس. خاصو الساروت والكريك. غبا تحل، حل هذيك، ديك متى هي كتحل بشي ساروت حتى هي عاوتاني. ها ايوا صافي متابعين، تنقول لكم شنو درنا في الفيديو الاخر، الى الفيديو الجاي ان شاء الله. وتنهدي لكم هاد الورده. بسلامه عليكم. جمال ما قال لهم لا صباح الخير لا والو، تصدمات الرويضه، صدماتك الرويضه اجا هكا. هاك هاك هاكا الورده الوريده هاك. غنجيب لك السواك. حنا حتى دابا انت مع با وكاينين الدراري حدانا وكاين غتمشي رويضه ديالكم صايبه، نعيطوا كاع على حفيظ وميلود كاع. حيدوا الرويضه، سيروا ديوها صايبوها وخليو الطوموبيل تجي الرويضه جديدة بلا ما تمشي كاع. بس الرويضه السكر ما خصكش تسافر بها. واش غادي السكر تسافر بها؟ ما خصكش تسافر بها، هي كتبقى غير secours وصافي. خصك ديرها تصايب الرويضه، ترد الرويضه ديالك هذه تخليها ديما تبقى secours. يلا متابعين، الى فيديو الجاي ان شاء الله. خليت لكم الراحة، نمشيو نفطروا دابا ونشوفوا شنو نديروا مع هاد الرويضه. السلام عليكم.